يعني هذا عتب على اخواننا ان اليوم ان مثل هالفرحه هذه، مو احنا ما ننطر ان تذكرونا، لان الكويت كلها ذكرته والخليج كلهم. امس عندي اخوان اماراتيين المسرحيه، ها يقول احنا تعلمنا من الحربان. صحيح. ها انت مدرسه، فالعتب عليكم يا اخواني المسؤول عن أخوي طارق. الامور ان أخوي. خالد الحربان، سامحيني لا، حبيبتي. تفضل. ان خالد الحربان ما يكون متواجد. والنعم باللي موجود، لكن اليوم مثل هالفرحه المفروض خالد الحربان، شفت اللي الذكرى الحلوة. صحيح. انت اليوم رفعت الايقاف، تعال من اللي علق اليوم مباراة الكويت السعودية؟ المفروض الحربان، لكن اهل الكويت كلهم قاعد يسمعونك من غير ما تكون موجود، قاعد يسمعون خالد الحربان نبراته. صحيح. احلى لزمه قلتها ابو يوسف، شنو هي؟ كوريا تروح كوريا والكويت تروح اسبانيا. لا بعد واحدة ثانية. شنو هي؟ مالت رائد حمود يوم جالس يعقوب. تحت الراعد. إيه.